إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. يدخل منطقة الجزاء أباتي اللي يوزع. لا العالية ولا لا بابا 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 جول لا بابا بابا جول لا بابا بابا جول. اليمين محاولة المرور من أباتي اللي يوزع. بوفون مرعوب يتقدم سيموني زازا ايش تعمل وحتى برا سيموني من يقبلك يا زازا بابا بابا جول لا بابا بابا جول لا بابا بابا جول. أباتي اللي يوزع بالاقدام يمشي ماسي حطاله ليو في الثاني يمشي ماسي يا بابا حرب الاقدام يمشي ماسي حطاله ليو في الثاني يمشي ماسي يا بابا الارجنتين. وما أطرح سؤال وأنتظر الجواب، أنا أدركه في المرة. ماذا يمكن أن يساوي الدوري الإسباني حاليا بدون رونالدو؟ أكيد هو الفارق اللي الرابعة هذه اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة والله.